تبغيها أنفاسها حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لا يسمعون فيها جزاء من ربك عطاء حسابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا اللهم اهدنا إلى الميزان جزاء بربك حسابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. يوم سبحان الله. الله يفتح عليك. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. ويقول كافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يذكر الله أحد صدق الله العظيم